السلام عليكم. هذا الفيديو لجميع ولايات الجزائر. كاين بزاف ناس كي شافوا موتانا هذوك، الله يرحمهم ويوسع عليهم، نتاع العلمه، كاين اللي قعدت حرقه في قلبهم باش يقدر au moins يفيدهم بحاجه. والميت الفايدة تاعو باش يستفاد لازم الصدقة والدعاء الله سبحانه عز وجل. L'équipe تبعوني. Bon خاوتي، هنايا هذا ال supérette اللي يبيع واسمو، راني لحقت راني في ال supérette بصح ما لقيتش واسمو الفاردوات، لقيت غير هذوما حنديرهم في الشكاير وخلاص. Même تاع الفاردوات ماشي باردين. Bon رانا لميناه الحمد لله. هاوليك شحال كاين هنا خويا؟ ستة فاردوات صح. يلا نروحو نحطوها. Voilà خاوتي، رانا لحقنا هاوليك عند الاستعجالات، راح نحطوهم هنا، ان شاء الله ربي يجعلها صدقه مقبوله. C'est bon، هاي لحقت الامانه.